Salam alaikum, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc on continue Inch'Allah من la partie فين وقفنا آخر مرة. هنا j'ai préparé واحد la conclusion pour faciliter la compréhension ديال هذاك le diagramme de déformation. كما كنت قلت لكم راه tous هذوك les domaines, les trois domaines seront identifiés par des valeurs. Les valeurs هادو ça dépend bien sûr la distance اللي هي سمينا هنايا la position de l'axe neutre par rapport à la fibre la plus comprimée YU. En fonction de la valeur de YU غادي نعرفوا راسنا est-ce qu'on est en pivot A ou bien en pivot B ou bien en pivot C. وهنا راه j'ai séparé les trois cas de charge, la flexion, la traction simple et la compression simple. Commençons maintenant de la flexion. Si la valeur de YU est inférieure ou égale à 0,259 fois D, D c'est la hauteur utile, c'est la distance entre la fibre supérieure et le centre de gravité de l'acier, ou à la section d'AS. On est en pivot A. Le cas on peut le trouver soit la flexion simple, soit la flexion composée. Pardon. Concernant le pivot B, on est en pivot B lorsque YU se situe entre 0,259 fois D et H. H c'est la hauteur de la poutre. Par exemple, la hauteur de la section transversale. Dans le cas de le pivot P, on peut le trouver soit la flexion simple, soit la flexion composée. Le pivot C, le YU dépasse H, supérieur à H. Le cas de la flexion composée avec section entièrement comprimée. Ça veut dire l'axe neutre qui est la fibre inférieure. La partie de la section elle est comprimée. Donc c'est le cas de la flexion. Trois valeurs. On est en pivot A lorsque YU est inférieur ou égal à 0,259 fois D. D c'est la hauteur utile. YU c'est la position de l'axe neutre. Ce cas-là, on peut le trouver soit en flexion simple, soit en flexion composée. Le pivot B, qui concerne bien sûr les deux cas de flexion, simple ou bien composée, c'est lorsque la position de l'axe neutre, ou la distance YU, elle est comprise entre 0,259 fois D et H. H c'est la hauteur totale de la section transversale, soit une poutre, soit une dalle. Le pivot C, c'est le pivot, si on revient un peu en haut, c'est le cas d'une section entièrement comprimée. C'est ce qu'on exprime par cette valeur de YU qui est supérieure ou égale à H. Ça veut dire que l'axe neutre il est confondu avec la fibre inférieure. Ou bien il le dépasse, ça veut dire que toute notre section elle est comprimée. C'est le cas, ce cas il est réservé pour la flexion composée. On parle maintenant en cas de flexion. Passons maintenant à la traction. La traction, on a juste un seul cas de déformation en cas de traction, c'est le pivot A. Mais la position de l'axe neutre, elle est bien sûr, il sort de la section. YU c'est l'infini parce qu'on n'a pas de fibre comprimée. On n'a pas de fibre comprimée. Toute la section elle est tendue en flexion simple, en traction simple plutôt. En traction simple, toute la section elle est tendue. Pas de fibre comprimée. Donc YU est égal à l'infini.
pour la compression simple, c'est le même cas d'une section soumise à la flexion composée avec section entièrement tendue, entièrement comprimée, pardon. C'est le même cas que la compression simple, c'est le pivot C lorsque YU est supérieur ou égal à H. C'est le cas des poteaux. Bien sûr, des poteaux qui subissent une compression simple. Donc, c'est les trois cas qu'on a. هما هادو les domaines اللي كنا هضرنا عليهم. Domaine A ou le pivot A, pivot B, pivot C. Donc voilà, la numérisation ديالهم rend les choses plus simples. Donc la flexion, je récapitule. Donc en cas de flexion, on a trois domaines, A ou bien B ou bien C. باش نعرفوا راسنا واش كاين في A ولا كاين في B ولا كاين في C. Donc lorsque YU est inférieur ou égal à 0,259 fois D, on est en pivot A. Lorsque YU elle est comprise entre 0,259 fois D et H, on est en pivot B. Lorsque YU supérieur ou égal à H, on est en pivot C. La traction simple, on n'a que le pivot A. Elle a toute la section en traction simple, elle est tendue et on n'a pas de fibre comprimée. En compression simple, c'est le contraire, toute la section il est comprimée et le YU il est supérieur ou égal à H. Donc à ce stade on a terminé avec les hypothèses de calcul à l'ELU. On passe maintenant aux hypothèses de calcul à l'ELS. Cette partie, c'est semblable avec les hypothèses à l'ELU. Donc les sections droites restent planes après déformation, il n'y a pas de glissement entre les armatures et le béton. C'est ce qu'on a déjà expliqué. La résistance à la traction du béton est négligée. Il est supposé nul. Le béton et l'acier considérés comme deux matériaux linéairement élastiques. Donc on cherche que les deux matériaux restent le domaine élastique ديالهم, restent dans leur domaine élastique. ما تنقلبوش على اننا نفوتوا la limite d'élasticité ديال les deux domaines, اننا نخرجوا من le domaine élastique ديالهم. Ça veut dire on cherche que le mouvement ديال les deux matériaux reste réversible. Ça veut dire une fois on relâche, il doit reprendre sa position initiale. Donc تنعتبروهم غير علاش قلنا linéairement, علاش قلنا linéairement لانه تنهضروا على دي ماتيريو اللي هما تنهضروا في ان دومين اللي عندنا دي ماتيريو لينيير, ماشي بحال لي ماتيريو اللي غندوزو لدوطر زعما دوطر نيفو ديال دي ماتيريو كي سون با لينيير بحال لي فلويد اللي قراو الناس اللي قراو لا ميكانيك فلويد. راه ما تنهضروش على كيك شوز كي لينيير, تنهضروا على دوطر شوز. دونك هنا حنا عندنا بالنسبه لنا la relation entre la contrainte et la déformation, ça veut dire entre la force et la déformation, c'est une relation qui est linéaire, c'est une droite AX plus B, Y égale à AX plus B. ما عندناش d'autres choses. هادشي اللي كنعتبروا بالنسبه هذا c'est une hypothèse بالنسبه للبيطون et l'acier ديالنا. هنا كاين un rapport, ce qu'on appelle le coefficient d'équivalence. عطا لينا الرèglement BEL انه le rapport entre le module de Young de l'acier et le module de Young de le béton est égal à 15. Dans le but de réduire le risque de fissuration pour diminuer l'importance de leur ouverture, on a été amené à limiter les contraintes des armatures tendues. هنا بيبدا تيهضر لنا على les cas de fissuration. En cas de fissuration, imta كنعتبروا اصلا le LS كنهضروا على les éléments اللي on admet d'avoir des fissures فيهم بحال les poutres بحال les dalles. Donc هادوك les fissures باش ما يعني pour diminuer l'importance ديالهم, باش ما يشكلوش لنا هاد الخطر على لا ستركتور ديالنا,
كنحاولوا الحديد في الكالكول. حنا باقي ما بنينا ما والو، باقي في الستاد دو كالكول اون دوا بروندر دي بريكوسيون. هاد لي بريكوسيون هو انه الحديد ما كنعتبروش انه غادي يخدم بلا ريزيستونس اللي خارج بها من لوزين، لا كنعتبروه غادي يخدم بواحد لا ريزيستونس قل. علاش؟ لانه غيطفي السيره وغادي يدخل ليه الهواء، غادي يدخل ليه لوميديتي اكسيتيرا. دونك حنا كنعتبروا هاد الامور هادي في الكالكول وكنهبطوا لا ريزيستونس. ملي كنهبطوا لا ريزيستونس الديامتر ديالنا اللي غادي يخرج لنا في الاخر يخرج لنا كبر بارابور الى خدمنا ليه بسميتو بلا ريزيستونس ديالو كيخرج من لوزين. دونك حنا دون لو يعني توجور في لو سونس دو سيكوريتي كنفرقوا سا ديبون ديال لا سيتوياسيون. هذا هو لو بوين بلوز امبورطون. Ça dépend de la position de notre ou de la situation de notre structure. On peut classer est-ce que les fissurations qui vont apparaître dans la structure diali ou l'élément diali, est-ce qu'ils seront nuisibles ou bien très nuisibles ou bien peu nuisibles. يعني واش ما مضرش ليا بلا structure، واش مضره بزاف. هذا هو المعنى ديال فيسوراسيون بريجوديسابل ولا نويزيبل. هذا سي لو synonyme ديالها. Donc quand est-ce qu'on considère une fissuration elle est peu préjudiciable? On considère qu'elle est peu préjudiciable lorsque l'élément à vérifier est situé dans les locaux couverts. وحنا كاينين في une ville اللي هي continentale، يعني ماشي ساحليه، واحد لا فيل جات لداخل، وان élément اللي كاين في وسط واحد la structure est couverte. Donc, dès que ça, la fissuration elle est peu préjudiciable. En cas de fissuration peu préjudiciable, ما عندناش une limite في la contrainte ديالنا. ما عندناش une limite. تنقدروا نخدموا بلا contrainte maximale ديال l'acier. Bien sûr, اللي هي fournie par le diagramme de calcul اللي هي FE sur gamma S. Donc, تنعتبروا la contrainte ديال l'acier ديالنا، القوة ديالو la résistance ديالو هي FE sur gamma S. مثلا إلا كنا خدامين بأسيي HA FEE 500 راه FE هي 500، دونك راه 500 على 1.15 هي لا ريزيستونس ديالنا باش غادي نخدمو في لي كالكول. ولكن ريغلومون بي تيقول لك واخا اون نا با ليميتي لا ريزيستونس ديال لاسي، ولكن كاين دي ديسبوزيسيون ا بروندر. خصك تريسبكتي دي ديسبوزيسيون اللي اشنا هما راه معطيين في الارتيكل 4 32 وكاين وهاد لا ديسبوزيسيون ديال هادي كاينه في الارتيكل 8.3 a.8.3. دونك لا ديسبوزيسيون الاولى بور لي بوتر دو غروند هوتور، هنا بيهضر لك على دي بوتر اللي عندهم لا هوتور ديال لا سيكسيون ترانسفيرسال ديالهم ديك اش كبر من او تساوي 45 supérieur h quand h est supérieur ou égal à 45 cm. فاش quand h dépasse 45 cm, on doit mettre en place ce qu'on appelle les aciers de peau. On doit disposer des armatures dites de peau, uniformément réparties le long de chaque parement. Donc تنحطوهم في الوسط ديال لا سيكسيون، ماشي كيكون عندنا اسي لتحت واسي الفوق وتنزيدوا واحد لاسي في الوسط. امتى كنزيدوه؟ الا كان عندنا اش كبر من او تساوي 45. شحال هاد لاسي؟ هاد لاسي واش نحسبوه؟ لا ماشي تنحسبوه، تعطيه لك ريغلومون بال ديريكتومون على حساب لو تيب دو فيسيراسيون اللي عندك. بور لا فيسيراسيون بو بريجوديسيابل تيقول لك غتاخد لا سيكسيون ديال 3 سنتيمتر كاري بار متر لينيير ديال لا بوتر ديال لا لونغور. عندك اون بوتر باغ اكزومبل فيها 2 متر، يعني فيها 2 متر، غادي تاخد 6 سنتيمتر كاري هي لا سيكسيون ديال الحديد، وغترجع لواحد الطابلو اللي غادي نعطيوه لكم من بعد وغادي نوريه لكم اللي تيعطيك على حساب تتقلب على ديك لا سيكسيون في وسط هذاك الطابلو وكتمشي اوريزونتالمون تيعطيك لو نومبر دو بار، وتتمشي فيرتيكالمون تيعطيك لو ديامتر. وي دونك هذيك 6 سنتيمتر كاري كترجمها لواحد جوج لي بار ديال 12 مثلا، ولا 3 لي بار ديال 14. منين غتجيب هاد الترجمه هذه من واحد لو طابلو فيه تتقلب على هاد لا سيكسيون 6 سنتيمتر كاري ولا اون سيكسيون اللي هي سوبيريور ليها ولكن تكون قريبه ليها، وكتمشي اوريزونتالمون تيعطيك في لاكس ديال لي زيغريك تيعطيك لو نومبر، ولا مشيتي فيرتيكالمون للفوق كيعطيك في لاكس دي زيكس
le diamètre. ديك الساعه كتلقى راسك راك تحتي مثلا في جوج ديال 12 جوج تتمشي اوريزونتالمون تلقى جوج وكتمشي فيرتيكالمون كتلقى 12 باغ اكزومبل. هذا غادي نشوفوا ابخي هذاك لو طابلو. دونك ا روتونير هذا بالنسبه لي زاسي دو بو في لو كا ديال فيسيوراسيون بو بريجوديسيابل. و لا ديسبوزيسيون الاخرى تيقول لك ne pas utiliser les diamètres les gros diamètres que dans les pièces suffisamment épaisses pardon. دونك الى عندك واحد لا بوتر ولا اون دال اللي فيها واحد ليبيسور ضاله فيها ايبيسور ديالها 15 سنتيمتر راه ما خصكش تحط فيها دي ديامتر مثلا تقول لي وين نخدموا ب اش ا 20 لا اش ا 20 هاد لي ديامتر هاد لي غرو ديامتر سي ريزيرفي بور اللي هما لي بياس اللي هما ايبيس. اما لي بياس اللي هما مانس راه خصك دير فيهم دي ديامتر اللي هما صغار. دونك غتكبر لو نومبر وغتصغر لو ديامتر باش طيح في لا سيكسيون اللي كالكوليتي. هذه هي لا ديسبوزيسيون الثانيه بور لا فيسيوراسيون بريجوديسيابل. دابا منين تنقولوا انه راه هاد لا سميتها لا فيسيوراسيون سورا نويزيبل بالنسبه لو باتيمون ديالنا غتكون مضره للباتيمون ديالنا. امتى كنعتبروها بريجوديسيابل ولا نويزيبل؟ لوrsque les éléments sont exposés aux intempéries, اما la pluie, la neige ولا le vent, ou bien en contact avec l'eau douce. مثلا واحد البوطو مخشي في الواد، البوطو ديال القنطره مخشي في الواد، هذاك الى اون كونتاكت افيك لو دوس، ما كاينش هذاك الواد ماشي مالح، حيت كاين الويدان تا هما مالحين، كاين الواد المالح تسميو بهذه التسميه. دونك حنا تنهضروا على واد ما فيهش الملحه ما فيهش لو سيل، هذاك لو بوطو ديالو لي فيسيوراسيون ماشي بلوتو ماشي لو بوطو مي لا سوميل اللي غتكون لتحت الى اون كونتاكت افيك لو دوس، هذيك لا سوميل اللي غادي يبانو فيها لي فيسيور، حيت هو البوطو ما تنكالكولوش في لو ال اس، تنكالكولوه في لو ال. لا سوميل اون لا كالكول في لو ال اس. لي فيسيوراسيون اللي غيبانو فيها مثلا خصنا نعتبروهم دي فيسيوراسيون بريجوديسيابل، اف بي. اف بي هي فيسيوراسيون بريجوديسيابل. دونك لا ريغل اش يقول لك ما غاديش تخدم انت لو كونسيبتور qui fait le calcul ou la conception et le calcul de le bâtiment. Tu vas pas travailler avec un acier ou là avec la résistance maximale de l'acier. Tu vas réduire avec la résistance du calcul la valeur هذه. Donc هذيك FE sur gamma S ما غاديش تبقى هي FE sur gamma S، غتولي هاد لا فالور اللي هي المينيموم ديال 2 tiers fois FE ou bien حيت هذه لو مينيموم ديال هاد لا فالور و الماكسيموم ديال هاد جوج لي فالور. دونك الطريقه كيفاش كتحسب هاد لا فالور، كتحسب هاد لا فالور وكتاخذ الماكسيمال ديالهم الكبيره فيهم هي اللي كتحط هنايا وكتقارنها مع هادي باش تاخذ المينيموم ديالو. دونك هذيك هي لا ريزيستانس ديالك 2 tiers fois FE والماكسيموم ديال FE sur 2 la 0,5 fois FE ou ديال 110 fois la racine de nu fois FTJ. nu اشنا هي؟ c'est un coefficient de fissuration اللي عطاه عليك الريغلومون BAL في هذا الارتيكل. تيقول لك غتاخذ واحد الا كان عندك الاسي رون ليس ولا تري سودي، وغتاخذ 1.6 الا كان عندك الهوت اديرونس، 1.3 الا كان عندك الهوت اديرونس ولكن لو ديامتر ديال لي بار صغر من 6 ملم. اف او هي لا ليميت ديال لا سيسيتي، خدام اش ا اف او 500 ولا اش ا اف او 400، هذيك 400 ولا 500 هي اف او، والاف تي جي هي لا ريزونس على تراكسيون دو بيتون اللي كنا حسبنا ديك المره اللي هي 0.6 بلس 0.06 فوا اف سي 28، هذه هي اف تي جي. دونك تتحسب انت هاد لا ريزيستانس هي لا ريزيستانس ديالك اللي خصك ما تفوتهاش بالنسبه للاسي. دونك غادي تتحسب لو كالكول وكتكومباري لا ريزيستانس ديالك اللي خرجت لك اللي جايه من لي فور، يعني تتقارن لا فورس ديال لي شارج مع هاد لا ريزيستانس ديال لاسي. الا كانت لا فورس ديال لي شارج كبر من لا ريزيستانس ديال لاسي صافي دير هذاك لو ديامتر اللي اختاريتي خصك تكبرو. كانت لا ريزيستانس ديال لا فورس ديال لي شارج اللي نازلين على الباتيمون صغر من لا ريزيستانس ديال لاسي، دونك لو ديامتر اللي خديتي راه مزيان. مالغري هاد لا ديسبوزيسيون الاولى تيقول لك لو ريغلومون BAL لا غتاخذ دوطخ ديسبوزيسيون. الاولانيه هي لي زاسي دو بو،
تا هما بالنسبه لي سيكسيون اللي فايتين 45 سنتيمتر و لي ديامتر دي زارماتور لي بلو بروش دي باروا ما خصهمش يكونوا صغر من 6 ملم الديامتر ديالهم. يعني لي كادر ديالك اللي هما غادي يكونوا هما منهم الحاشيات ديال ولا ديال الحافه ديال لو بيطون، يعني منهم من لي بارمون ديال البيطون ولا لي باغوا ديال لا سيكسيون. هذاك لي كادر ولا دوك لي زيبانغ اللي هما منهم البرا اللي قراب تيبقى لون غوباج وصافي تتلقى لاتموسفير. هذاك لو سميتو هذاك لي زاسيي ما خصكش تختار في لي كادر. باغ اكزومبل ما تختارش اون سيكسيون اللي هي انفيريور 6 ملم، دونك خصك تحط فيهم اما 6 ملم ولا اكثر. هذا pour la fixation préjudiciable. دابا الى اعتبرنا الى لقينا ان لو باتيمون ديالنا مثلا كي كنا قلنا كاين قريب للبحر ولا كاين هو كاع ايميرجي في لو دماغ بحال لي كي كما كنا شرحنا ديال لي بور. في هذا لو كا هذا راه لا فيسيراسيون ديالك راها تري بريجوديسيابل، كتعتبرها تري بريجوديسيابل، تتكلاسيها في هذا الاف تي بي. في هذا لو كا هذا لا ريزيستونس ديالك ديال لاسي اللي كتخدم بها هاد لا فورمول هي هذيك اللي كنا شفنا في لا ريزيستونس في لا فيسيراسيون بريجوديسيابل، هي لا ميم، انما كتاخذ هي 80% ديالها، دونك تضربها في 0.80. ديك اللي حسبتي في لا فيسيراسيون بريجوديسيابل هذيك اللي حسبتي في لا فيسيراسيون بريجوديسيابل كتاخذ منها هي 80% اون كا دو فيسيراسيون تري بريجوديسيابل. هذا بالنسبه لا ريزيستونس ديال لاسي. بالنسبه للديامتر دي زارماتور لي بلو بروش لي باروا يعني لي كادر وكذا ما يمكنش ما ديرش ما نلقاش لي كادر ديال 6 ملم، لا خص يكون 8 ملم الفوق. عاد لي زارماتور دو بو كانت قبيله 3 سنتيمتر كاري بار متر، دابا ولات 5 سنتيمتر كاري بار متر. دونك بور ريكابيتولي هنا راه كاينه اون ريكابيتولاسيون جمعاهم كاملين. دونك اون كا دو فيسيراسيون بو بريجوديسيابل لا ريزيستونس ديال البيطون بعدا راه توجور في لي 3 كا. لا ريزيستونس اللي باش تخدم ديال البيطون في لي 3 كا هي توجور 0.6 فوا اف سي 28. هذه سي لا ريزيستونس ليميت ديال البيطون اللي ما خصكش ديباسيها. ولكن في لي كالكول راه تنخدموا باف بي يو اللي كاينه في الدياغرام د كالكول. هذه تنكومباريوها لانه كنخرجوا تنخدموا باف بي يو وكنخرجوا واحد لا سيكسيون داسي وتلقى واحد لا سيكسيون دو بيطون حتى هي شحال غيكون في البيطون، غيكون فيه مثلا 25 على 40 اكسيتيرا، وتنخرجوا لا كونترانت ابليكي على هاد لا سيكسيون ديالنا ديال 25 على 40. خصنا نكومباريوها مع لا كونترانت ماكسيمال ديال البيطون. الا كانت لا كونترانت اللي جايه من لي شارج وتولدات في وسط البيطون ديباس لا كونترانت ليميت ديالو هو، راه خصنا نكبروا لا سيكسيون. ديك 25 على 40 ما كافياش، خصني ندير مثلا 30 ولا 25 على 50 ainsi de suite. Donc هاد لا كونترانت ليميت soit la fixation préjudiciable peu préjudiciable ou la préjudiciable la très préjudiciable c'est la même, donc c'est toujours 0.6 fois FC 28. اللي تيتشونجا هو la résistance ديال ولا la contrainte limite ديال l'acier. En cas de peu préjudiciable, on n'a pas de limite, donc c'est FE sur gamma S. Pour le cas de fixation préjudiciable, on a la formule, c'est la contrainte limite. Ou pour la fixation très préjudiciable, on a la formule, هي نفسها اللي كاينه هنا، غير تناخذوا منها 80%. Donc 0.8 fois هذيك la valeur اللي كتخرج لنا من هاد la formule. Donc هادو هما les hypothèses de calcul. يقدر يعني نديروا هاد لابليكاسيون، غير نقراو بعدا اولا هاد لو باراغراف. Bref, on pratique la section des armatures est déterminée à l'ELU, puis on calcule la valeur de sigma B et celle de sigma ST. هي الكلام اللي تنقول دروكا اللي قلت لكم بحال دروكا. دونك في لي زارماتور اولا تنحسبوهم في لو الو، هذه هي الطريقه براتيك. تنحسبوا لي زارماتور في لو الو سوا ديال لا بوتر ديال لا دال ديال البوطو ديال بيان سور البوطو ما تنهضروش عليه لانه تيتحسب في لو الو بوحدو.
ديال لي سوميل اكسيتيرا تنحسبوا ديما الفراياج ا لو الو ومن بعد في لو الو كنحسبوا لا سيغما بي يعني لا كونترانت اللي تولدت في البيطون بسبب لي شارج وتنحسبوا لا كونترانت اللي غادي تولد لينا في لاسيي بسبب لي شارج توجور بسبب لي شارج وتنكومباريوها avec les contraintes avec les conditions précédentes ou les contraintes limites اللي شفنا قبيله سيغما بار بي وسيغما بار اس الا كانوا صغر منهم سيغما بي صغر من سيغما بار بي وسيغما اس تي صغر من سيغما اس سيغما بار اس راه لا سيكسيون داسي و البيطون اللي عزلنا في لو الو راه مزيانين وهما باش نفرايو وتنبداو تنصافي تنصاوبوا في لي بلون بيطارمي ديالنا وتنامبريميو. Sinon, les armatures devront être recalculées à l'ELS. On doit recalculer la section à l'ELS. Donc, sinon, il faut recalculer la section d'acier à l'ELS ou qu'il y a une méthode de calcul de l'acier à l'ELS. غادي نشوفوا داكشي après ان شاء الله في لي شابيتر ديالو. دونك جيسبر انه يكون هادشي راه سي فاسيل جيسبر انه يكون مفهوم راه تقدروا تصاوبوا هاد لابليكاسيون فاسيلمون. بالنسبه ل خدينا لو كا ديال اف سي 28 فيها 25 ميجا باسكال اي اون ترافاي افيك اش ا اف او 500 وخدمنا مثلا لو كا ديال فيسيراسيون ناخذوا كاع الكبير اللي هو فيسيراسيون تري بريجوديسيابل سيغما بار بي راه توجور 0.606 فوا اف سي 28 دونك سي 0.6 فوا 25 ميجا باسكال اللي غادي تخرج لكم في الاخر هي 15 ميجا باسكال. هذه هي لا كونترانت ليميت ديال البيطون ولا كونترانت ليميت ديال لاسيي هي 0.8 فوا المينيموم دو 2 tiers FE et le max des 0.5 fois FE ou 110 fois la racine de nu fois FT28. غتحسبوا FT28 غتلقاوها هي اللي هي 0.6 plus 0.06 FC28 غتلقاوها 2.1 و nu غادي تاخدو 1.6 حيت خدامين ب HA avec des aciers اللي هما عندهم un diamètre supérieur à 6 mm. دونك غتلقاو سيغما بار اس غتعطيكم في الاخر تو كالكول في غتلقاو 200 ميجا باسكال. دونك vous voyez انه en cas de fissure très préjudiciable كون كانت عندنا فيسيراسيون peu préjudiciable غادي ناخدو 500 ونقسموها على 1.15 غتلقاو انه لا سيكسيون باش كنا لا ريزيستانس بلوتو باش كنا خدامين اللي كنا غنخدمو بها في لا فيسيراسيون بريجوديسيابل هي 435 كون كان بو بريجوديسيابل. منين دزنا ناخدو مثلا اون بودر في مراكش نهزو هاديك لا بودر ونديوها لان بروجي مارينا مثلا في كازا ولا في اكادير ولا اكسيتيرا اللي هو قريب لا مير هذيك لا ميم بودر بلي ميم شارج ولكن غادي نلقاو الحديد اللي لقينا في مراكش صغير بارابور الحديد اللي لقينا في هذيك البروجي مارينا. بوركوا هادشي تيفسروا اشنا هو لو كا دو فيسيراسيون حيت منين خدينا ان كا دو فيسيراسيون بو بريجوديسيابل في مراكش راه لا ريزيستونس ديال لاسي اللي خدينا في الكالكول اللي اعتبرناه يقدر يستحملها هي 435 ميجا باسكال. نزل عليه كاع انت حتى ل 435 ميجا باسكال راه الحديد ديالك راه مزيان. ولكن منين خدينا لا ميم سميتو خدينا لا ميم بودر وحطيناها في ان بروجي بروش على مير اللي ولات فيه لا فيسيراسيون تري بريجوديسيابل ولات لا ريزيستونس ديالنا يلا 200 ميجا باسكال. يعني فو فوايي راه غادي لا كانت خرجت لنا هنايا ديامتر ديال 12 راه هنا راه اون سخي في واحد ان ديامتر ديال 16 ولا فواغ ميم 20. دونك هذا هو المفهوم ديال هاد لي زيبوتيز دو كالكول وهذا هو لوبجي ديال هاد لا سيونس. جيسبر انه يكون ان شاء الله مفهوم عندكم و رونديفو ان شاء الله avec le prochain vidéo ou avant ça la discussion inchallah par WhatsApp. Allahumma isi. Assalamu alaikum.